السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم سمر حماد. برحب بيكم على قناة سمر كروشيه، وأتمنى أن أقدر أقدم لكم فن الكروشيه بشكل مختلف ومميز، وأسأل الله التوفيق في القول والعمل. بسم الله، نبدأ تحفة جديدة. فيديو اليوم بخيوط المكرمية القطن برعاية جروب ناهد حمدي كروشيه ماركت. هسيب لكم لينك الجروب في صندوق الوصف. هستخدم مقاس إبرة 4 ملم. عدد سلاسل البداية 14 سلسلة. اشتغلت 14 سلسلة، هرتفع سلسلة وهقلب الشغل، وهبدأ اشتغل غرزة الفاونديشن خلف السلسلة. اول غرزة حشو، تاني غرزة حشو، وهكمل لنهاية الدور. هرتفع سلسلة وهقلب الشغل، وفي اول غرزة حشو اشتغلتها بدخل بالإبرة تحت الحلقة الخلفية منها مع الحلقة الأمامية في السطر السابق، واسحب الخيط واشتغل غرزة حشو. شرحنا الغرزة في الفيديو السابق على القناة، هحط لكم اللينك في الاي فوق. بدخل بالإبرة تحت الحلقة الخلفية من الغرزة، وكمان الحلقة الأمامية في السطر السابق، واسحب الخيط واشتغل غرزة حشو. وذكرنا ان الغرزة سبب كبير في تدعيم القطعة، لان غرزة الحشو بتكون مزدوجة في الوجهين. ده كده ظهر الشغل. هرتفع سلسلة، وبنفس الطريقة هشتغل الغرزة، حابة الفت نظركم لحاجة. السطر ده هو أول سطر في القطعة، وكمان يعتبر واجهة القطعة. بسيب قطعة الخيط دي عشان تعرفني واجهة القطعة من الخلفية. ده كده يعتبر السطر الأول، الحلقة ونازل منها الضلعين. ترتفع سلسلة، وهبدأ أكون السطر التاني. بقلب الشغل، وفي أول غرزة حشو 1 2 3 4 5 6، وبقف بشتغل 6 غرز حشو. وهنا ببدأ أجيب قطعة من الجنش بأي لون مناسب للون الخيط، وهيتم تركيبها. هنشوف مع بعض ازاي. هتتبعي نفس الخطوات اللي شايفاها قدام عينك. هشتغل غرزة عادية جدا، بدخل بالإبرة تحت الحلقتين، وكمان بدخل في الجنش واشتغل عادي، بسحب الخيط واشتغل غرزة حشو. والتانية الغرزة التامنة نفس الكلام. إذا السبعة والتامنة بثبت فيهم الجنش، وببدأ أشتغل الستة الباقيين عادي جدا.
بالشكل ده واجهة القطعة. إذا الجنش تم تثبيته في السطر الثاني من القطعة، وده واجهة القطعة. هشتغل غرز حشو عدد سطور 15 سطر بنفس الطريقة، وهرجع لكم تاني. انتهيت من القطعة الأولى واللي مفترض إنها واجهة الشنطة. اشتغلت عدد 15 سطر من غرزة الحشو، الطول 14 سنتي والعرض 9 سنتي. هبدأ دلوقتي أفصل الخيط وطبعا هيتم تنظيف الخيوط خلف أضلاع الغرز. هبدأ العمل على القطعة التانية من الشنطة وهي القطعة الخلفية بنفس الطريقة ونفس الخطوات ونفس عدد غرز البداية. هشتغل 14 سلسلة. بنفس الطريقة ونفس الخطوات اللي تم شرحها في السابق. في القطعة الأمامية هرتفع ب15 سطر من غرزة الحشو، هخلصهم وهرجع لكم تاني. انتهيت من عمل 15 سطر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. نفس مقاس القطعة الأمامية. هنركز مع بعض في الخطوات الجاية. هعلم السطر ال15 عشان يكون واضح بالنسبة لي في التشبيك. دلوقتي هبدأ أشتغل سطرين من غرزة الحشو، واللي المفترض لو على العدد أرقام السطرين السطر 16 والسطر 17. هشتغل السطرين وهرجع لكم تاني. انتهيت من عمل سطرين من غرزة الحشو، ده السطر ال15 اللي حطينا فيه الماركر 16 17. هنركز مع بعض في الخطوة اللي جاية. هرتفع سلسلة. شايفين الشكل هيكون ازاي؟ اتمنى يكون واضح. هقلب الشغل ومن هنا هشتغل 6 غرز حشو والغرزة السابعة والثامنة هبدأ بتركيب الحلقة بنفس الطريقة اللي ركبنا فيها الجنش. بدخل بالإبرة وكمان تحت الحلقة واسحب الخيط واشتغل الغرزة السابعة، وبنفس الطريقة الغرزة الثامنة والست غرز المتبقيين هشتغلهم عادي جدا. الغرزة السابعة والثامنة ما هي إلا تثبيت الحلقة. إذن الحلقة في القطعة الخلفية هنا أنا ركبتها في الدور ال18. نشوف كده.
السطر اللي فيه الماركر هو ال15، اللي بعده 16 17 18. أتمنى يكون الشرح واضح. هبدأ أشتغل السطر ال19 والأخير بنفس الطريقة. وبكده بانتهاء السطر ال19 بنوقف شغل 15 16 17 18 19. هبدأ هنا أفصل الخيط وطبعا بفنش بإبرة التنظيف. وبكده تكون انتهت القطعة الأمامية والقطعة الخلفية. هبدأ أشتغل القطعة الثالثة وهي القلاب بنفس الطريقة ونفس الخطوات ونفس عدد سلاسل البداية. هشتغل 14 سلسلة. وبكده أكون انتهيت من السطر الأول. هرتفع سلسلة هرتفع سلسلة. ده كده خلف القطعة. بقلب الشغل وده واجهة القطعة. أنا كده اشتغلت السطر الأول. نركز مع بعض. بشتغل 6 غرز من غرز الحشو، والغرزة السابعة والثامنة هبدأ أثبت الحلقة بنفس الطريقة اللي اتبعناها في القطعة الأمامية والخلفية. الغرزة السابعة والثامنة هثبت الحلقة. الطريقة دي بتكون اختيارية على حسب نوع الحلقات اللي انت مستخدماها. وهكمل ال6 غرز المتبقيين بغرز حشو عادي جدا. قطعة القلاب هشتغل كام سطر؟ هشتغل 10 سطور. ده خلف القلاب وده واجهة القلاب. هشتغل 10 سطور وهرجع لكم تاني. انتهيت من عمل قطعة القلاب 10 سطور. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هكتفي، ولكن هسيب حوالي 50 سنتي قبل ما افصل الخيط لاني هحتاجهم في التشبيك.
هبدأ العمل على القطعة الرابعة والأخيرة، وهي تعتبر قطعة مجمعة لأنها بتجمع الجانبين مع القاعدة. نركز مع بعض. هشتغل 3 سلاسل، سلسلة ارتفاع، وبقلب الشغل، غرزة فاونديشن، غرزة حشو. بنفس الغرزة هرتفع سلسلة، وهرتفع عدد 5 سطور بنفس الطريقة. هخلصهم وارجع لكم تاني. انتهيت من عمل 5 سطور. هبدأ الغرزة الأولى هشتغلها عادي غرزة حشو. نركز مع بعض. الغرزة التانية واللي هي في المنتصف هشتغل فيها تزايد، غرزة حشو، وفي نفس الغرزة بشتغل كمان غرزة حشو. وهشتغل الغرزة الأخيرة. إذا أصبح معايا 4 غرز حشو. هرتفع سلسلة، الغرزة الأولى، التانية، في نفس المكان بشتغل الغرزة التالتة والغرزة الرابعة والأخيرة، وارتفع سلسلة، وهكذا. هشتغل 10 سطور من غرزة الحشو. 1 2 3 4 5 6. هكمل إلى أن أصل ل15 سطر. انتهيت من عمل 15 سطر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. ال15 هما طول القطعة، طول الشنطة الأساسي، القطعة الأمامية. هنا معانا 14 غرزة. إذن هستمر بعمل 14 سطر، ولكن هعلم السطر ال15 للإيضاح، وهبدأ أرتفع عدد 14 سطر من غرزة الحشو، والمفترض إنهم قاعدة الشنطة. هخلص ال14 سطر وهرجع لكم تاني. انتهيت من عمل 14 سطر وهي قاعدة الشنطة. وهجيب الماركر وأعلم السطر ال14. القطعة دي هي القاعدة، 14 سطر، عشان تكونوا بس متخيلين معايا. دلوقتي أنا هبدأ أكون الجانب التاني بنفس الطريقة. هشتغل 10 سطور من غرزة الحشو، ثم تناقص، ثم 5 من غرزة الحشو. هشتغل 10 سطور وهرجع لكم تاني. انتهيت من عمل 10 سطور. السطر اللي بعد العلامة مباشرة هعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. نركز مع بعض. هبدأ دلوقتي أشتغل تناقص. هشتغل الغرزة الأولى عادي غرزة حشو،
والغرزة التانية والتالتة هشتغل فيهم تناقص. بدخل بالإبرة تحت الحلقتين واسحب الخيط حلقتين على الإبرة، بدخل بالإبرة تحت الغرزة واسحب الخيط، معايا 3 حلقات على الإبرة، بسحب الخيط من ال3 حلقات بغرزة واحدة. متنسيش الغرزة الأخيرة. وصلنا ل3 غرز، ارتفع سلسلة وهكمل شغل عشان أوصل لعدد غرز البداية. هرتفع 5 سطور وهرجع لكم تاني. بالشكل ده الجانب كله إجمالي عدد السطور 15 والقاعدة 14 والجانب الآخر 15 بيكون بالشكل ده. وبانتهاء العمل في القطعة الرابعة ما بفصلش الخيط لأنه هيساعدني في مرحلة التجميع. الجانب الأول، القاعدة، الجانب التاني. متذكرة أنا قلتلك حطي الماركر في السطر ال15 ليه؟ قلت عشان هيساعدنا في التشبيك. التثبيت هيبدأ من السطر ال15 اللي متعلم بالماركر من هنا. خطوة مهمة أتمنى ما تتخطيهاش. قبل ما تركبي القلاب بتحطي الفون وترسمي حدود الشنطة بإيدك كده على الحواف في كل جانب علشان الفينش الخارجي وحدود منطقة التشبيك تكون متساوية ومتناسقة. شايفين الارتفاع؟
ملامح الشنطة ابتدت تظهر بشكل كامل، ودلوقتي هبدأ أركب القلاب. السطر الأخير حرف V، حلقة أمامية وحلقة خلفية. أنا هشبك في الحلقة الأمامية. أما في القطعة التانية هشبك تحت حرف V كامل. برتفع سلسلة، وبداية التشبيك بتكون في جسم الشنطة في الوضع الرأسي في الحلقة الأمامية، ثم الوضع الرأسي في أول غرزة حشو في القلاب، بسحب الخيط واخرج من الحلقات كلها. تاني، في الوضع الرأسي في الحلقة الأمامية من جسم الشنطة، ثم الوضع الرأسي في حرف الفي كامل من القلاب، بسحب الخيط واخرج بمنزلقة من الحلقات كلها. كوني حريصة بعدم شد الخيط في المرحلة دي، ايدك تكون مرتاحة للحصول على أفضل نتيجة. هكرر معاكم تاني: حلقة أمامية، حرف في كامل، سحب الخيط بغرزة منزلقة. هستمر بنفس الطريقة لنهاية القطعة. الهدف إن سطر المنزلقة تكون حدوده واضحة بالشكل الملحوظ. ده بيكون الشكل من الداخل، وهدفي الأول والأخير في القلاب هو المرونة في فتح وقفل القلاب بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. حبينا نضيف لمسة جمالية وهي السلسلة. وكمان اليد الكروس، ليكي مطلق الحرية تستخدمي يد جلد أو سلسلة أو يد مشغولة بالخيوط. المسامير في القاعدة إضافة للفينش الخارجي للشنطة. الموديل عملي جدا، مناسب للبنات وكمان للسيدات. الموديل فكرته سهلة، ولكن محتاجة انك ترتبي خطواتك، تقدري تنفذيه بأي نوع خيوط انتي حباه. تقدري كمان تبطني الشنطة بأي نوع بطانة تفضليها. تقدري تكبري المقاس أو تصغريه حسب الرغبة. تقدري تغيري الألوان حسب الرغبة. الموديل اللي تم تنفيذه في فيديو اليوم انفردنا بيه على قناة سمر كروشيه. أتمنى مشاركته بشكل أكبر، وأكون سعيدة بتعليقك أسفل الفيديو. لو عجبك الفيديو أتمنى منك الدعم باللايك والشير، ولو انت مش مشتركة في القناة تدوسي على زرار سبسكرايب وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك أي إشعار لأي فيديو جديد أنا بنفذه. حابة أشوف تطبيقاتكم على الجروب المرفق للقناة، هسيب لكم اللينك في الديسكريبشن بوكس. أكون سعيدة بقراءة تعليقاتكم أسفل الفيديو، واكتبي لي بتشاهديني من أي بلد.
أشوفكم في تحفة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.